الف الف مبروك لاسود الاطلس. صراحة اليوم واحد الفرحة كبيرة بزاف، فرحنا معهم وضحكنا، صراحة واحد الفرحة كبيره. لعبوا مزيان، كانوا في المستوى وداروا مجهود. صراحة حنا كنشجعوهم على هذا الفوز هذا وكنباركوا ليهم، وفرحتنا كبيرة بزاف ديال المغاربة في كل مكان، في كل انحاء العالم، في المغرب وبرا المغرب، كاع الناس فرحانين وكاع كلشي ناشط، والفيديو كيعبر لكم على كلشي.